يا الله، السلام عليكم شباب. شباب الموصين على بلابل نثية وفحل اليفات زوجات. زوج نثية وفحل شباب، فول الافه وفول تغريد، الفحل ويا النثية ويغرد وكلش حلوات. النثية تنام بالكوخ بالحلة العفو، وصاحبهن يقسم يقول منتجات عندي. وهاي الافتهن قدامكم، هاي الطيور. متوالفات ما يتعاركن ابد، يعني العدة محمية قبل ينزلهم بالمحمية. سعرهن شباب 150,000 هن وقفصهن. 50,000. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال القنوات البقية اللي يحب يشترك فيها. الافة فول.